عليكم. مرحبا بكم اعزائي التلاميذ في هذه الحصه في هذه الحصه ان شاء الله غادي نشوفوا تصحيح ديال الكونترول الاول من الشعبه ديال الاولى من القسم ديال المستوى الاولى علوم رياضيه بروميير اني سيونس مات. اذا هذا الكونترول الاول فيه واحد ليكزيرسيس ديال لي زونسامبل وفيه 4 ديال لي زيكزيرسيس ديال لا لوجيك. الوغ بالنسبه لليكزيرسيس الاول دونك في هذا ليكزيرسيس الاول شنو عندنا؟ نبداو ليكزيرسيس الاول. دونك في هذا ليكزيرسيس الاول عليه 4 بوين اللي هو في لي زونسامبل. دونك لا بروميير كيسيون قال لك ديتيرميني لي ديفيزور لونسومبل دي ديفيزور بوزيتيف دو 48. دونك لي ديفيزور ديال 48 هي هذه لي ديفيزور ديال 48. شكون هما لي ديفيزور ديال 48 بوزيتيف؟ اما 1 اما 2 اما 3. دونك 3 حتى هي ديفيزور. بقى غادي كنجرب بحال هكا 4 5 لا 6 ديفيزور 8 ديفيزور 8 في 6 9 ماشي ديفيزور 10 ماشي ديفيزور. دونك حتى ل 12 ديفيزور 13 لا 14 لا 15 لا 16 حتى هو ديفيزور. ما خاصنيش ننسى حتى شي واحد. كاينه واحد الطريقه واحده اخرى ندير لا ديكومبوزيسيون برودوي دي فاكتور بروميي ونجبد لي ديفيزور ما غاديش ننسى حتى شي واحد. الوغ من بعد 24 حتى هو ديفيزور وكاين اخر ديفيزور هو 48. مزيان. اذا هنا لقينا لي ديفيزور ديال 48. من بعد شنو غادي نديرو؟ من بعد غادي نشوفو السؤال الثاني Alors السؤال الثاني قال لك ديتيرميني لونسومبل او. ديتيرميني اكسبليسيتمون لونسومبل او يعني اكسبليسيتمون يعني لي زيليمون ديالها يكونوا معروفين. اون اكستنسيون شنو هي او؟ لي زيليمون دو او هما لي زونتي ان اللي كيحققوا هذا الشرط هذا تيل كو ان او كاري موان 1 ديفيز 48. alors تيل كو ان او كاري موان 1 ديفيز 48. دونك هنا اول حاجه اون دونك ان quel que soit n ou le n appartenant à n ناخذ هذه المعلومه هذه on a n appartenant à n. شنو غادي ندير؟ غادي نشوف شنو هما لي فالور بوسيبل ديال n au carré moins 1. on a n appartenant à n donc implique quel que soit n appartenant à n implique n au carré غادي يكون appartient هاد l'ensemble هذه او لا بوزيتيف. donc appartient l'ensemble إلا درت ان او كاري موان 1 غادي يكون كبر من موان 1 يعني ان او كاري موان 1 غادي يكون ابارتين هاد لونسومبل هادي غادي يكون من موان 1 0 1 وحنا غادي تري بيان. تنرجع نجاوب على السؤال ديال علاش درت هاد المساله هادي حيت غادي نتكلم هنا على ان او كاري موان 1 ديفيز 48. دونك ان او كاري موان 1 ديفيز 48 يقدر يكون هادو ديفيزور بوزيتيف يقدر يكون نيجاتيف. دونك غادي نقول بحال هكا غادي نقول اون رجع دابا نجاوب على السؤال اون الا كان ان ابارتونون ا او ايكيفالونت. دونك الا بغينا نحددو لي زيليمون دو او شكون هما لي زيليمون دو او هما ان اللي كيحققوا هذا الشرط هذا. اذا غنبدا بحال هكا بلي زيكيفالونس مثلا ان ابارتونون ا ان ايكيفالونت ان او كاري موان 1 ديفيز 48. دونك ايكيفالونت ان او كاري موان 1 divise 48 avec n au carré moins 1 diviseur négatif avec et n au carré moins 1 ima يكون diviseur négatif ima غادي يكون diviseur positif. diviseur négatif ou الحالة الثانية غادي يكون n au carré moins 1 divise 48 et n au carré moins 1 positif. هذا نيجاتيف et n au carré moins 1 نيجاتيف يقدر يكون بوزيتيف. نقول بحال هكا صغر من 0 بغيت نكتبها علاش انا كتبتها نيجاتيف بحال هكا غير باش تبان لكم. دونك شنو هما لي ديفيزور ديال 48 نيجاتيف؟ دونك n au carré moins 1 الا كان ديفيزور 48 نيجاتيف هما هاد لونسومبل هادي appartient للموان ديال هادو. دونك appartient لموان 1 موان 2 حتى لهنا حتى لموان 48 ou n au carré moins 1 appartient les diviseurs ديال 48. شكون هما لي ديفيزور ديال 48 اللي هما 1
2, 3, ainsi de suite, c'est 48. إذا يا إما يكون n au carré moins 1 ديفيزور نيجاتيف يا إما يكون بوزيتيف. إلا كان بوزيتيف هما هادو ولي ديفيزور نيجاتيف هما هادو كاملين غتشدهم غدير ليهم الموان. إذا إيكيفالونت هنا n au carré moins 1 ممكن يساوي فقط moins 1. علاش ميمكنش يساوي هاد لي فالور؟ كار n au carré moins 1 supérieur moins 1 قلناها قبل. دونك n au carré moins 1 ميمكنش يكون moins 2 moins 3 moins 4 moins 6 moins 8 داكشي. علاش ميمكنش يكون هادو لي فالور؟ لان n au carré moins 1 بيناها في الاول بان كبر من moins 1. و هذه الحالة الأولى إما n au carré moins 1 égale à moins 1 ou n au carré moins 1 appartient من هاد l'ensemble هادي 4 6 8. هنا شنو غادي دينا؟ غادي دينا في الأخ. دونك هنا 12 16 24 49 équivalente n au carré moins 1 إما غادي يكون moins 1 إما هاد لي فالور يعني غيكون appartient moins 1 1 2 3 4 6. هنا غادي حتى 48 نفس لونسوم نعاودوها. إذا شنو غادي نديرو دابا هنا؟ دونك n au carré moins 1 كينتمي لهنا واحد من هادو. نشوفو كاع لي زيليمون اللي ممكن يكونوا فغي. Donc, on dit des jonctions des cas. Si n au carré moins 1 égale à moins 1, alors n au carré égale à 0. Donc, n égale 0. يعني ناخدو 0. هذه الحالة الأولى. الحالة الثانية si n au carré moins 1 égale à 1, alors n au carré égale à 2. يعني n égale racine de 2 ou n égale moins racine de 2 وهذا جوج هما كينتميوش ل 1. si دابا نشوفو كاع لي فالور ندوزو ليهم كاملين. دونك si n au carré moins 1 égale à 2, alors بنفس الطريقة بحال هكا alors n au carré غادي يكون هو 3 n égale racine de 3 ou n égale moins racine de 3. هذا ما كينتميش الآن حتى هذا ما كينتميش الآن. عاوتاني دابا حالة وحدة اللي لقينا غنأنكادريو. دونك لقينا n égale 0 اللي من بعد si n au carré moins 1 égale à 3, alors n au carré égale à 4, n égale à 2 ou n égale à moins 2. moins 2 هذا n'appartient pas à n وهذا كينتمي ل 1. donc n égale à 2. نكادري هاد لا فالور. دونك لي فالور اللي لقيتهم غادي نكادريهم. سي دونك هنا الخدمة عادية. سي n au carré moins 1 خصني غير نزرب égale à 4 n égale à racine de 5 ou نبقى نزرب بحال هكا ملي وصلت لهنا n'appartient pas à n n'appartient pas à n. si d'abord la suite, donc درنا 3 4 d'abord 6 si n au carré moins 1 égale à حيت n au carré moins 1 كينتمي لهاد لونسومبل واحد فيهم يقدر يكون. دابا جربنا ناقص واحد جربنا واحد حنا غاديين. دونك لي فالور لحد الان لقينا غير جوج. لقينا جوج ديال لي فالور égale à 6, alors n égale à racine de 7 ou n égale à moins racine de 7 ou جوجهم n'appartient pas à n, ne sont pas dans n. Si n au carré moins 1 égale à 8, alors n au carré n au carré égale à 9, donc n égale à 3. نزبد على هذه. Si n au carré moins 1 égale à 12, alors n égale racine de 13. Si واحدة جوج أخرى دير racine de 13 ou n égale moins racine de 13. وهادو جوجهم n'appartient pas à n. Donc ما غناخدوهمش. Si n au carré moins 1 égale à 16, alors n égale à racine de 7 ou n au carré
où n égale moins racine des 7. Je n'appartient pas à n. Si n au carré moins 1 égale à 24, alors n égale, donc n في هذه الحالة غادي يكون هو 5. Si n au carré moins 1 égale 48, alors n égale à 7. Donc هادو لي فالور اللي لقيت. شنو غادي ندير دابا؟ كونكلوزيون. غادي نكون جاوبت على السؤال. كونكلوزيون. l'ensemble E غادي يكون فيها 0. دونك داك لي فالور اللي لقيتهم غادي نكادريهم. دونك لقيت 0 2 غادي نديرهم اونطخ هاد لا كولاد 2 او 3 و 5 و 7. دونك E فيها 5 ديال لي زاليمون. تري بيان. الوغ جاوبنا على السؤال الاول. دونك هذه طريقه باش نجاوبوا على السؤال الاول. Maintenant on passe à la deuxième question. Deuxième question, déterminer l'ensemble F moi ديال هذا. Alors deuxième question F عندنا هما 2n plus 1 tel que n appartenant à E. يعني les éléments ديال F هما هادو ونعوضوا بهذه. Donc n appartenant à F يعني شنو؟ يعني هاد F هي 2n plus 1 les éléments ديالهم هما 2n plus 1 tel que n appartenant à l'ensemble 0 2 3 5 7. إذا غنعوضوا n 0 ناخذوا l'élément الأول. دونك les éléments ديال F هما هادو tel que n appartient هنا. يعني إلا بغيتي تلقى les éléments explicitement غادي تلقى تعوض غير n ب 0. دونك غتلقى 1 عاوتاني n ب 2 غتلقى 5 عاوتاني n 3 غتلقى 7 عاوتاني n ب 5 غادي تلقى 11 عاوتاني n ب 7 غادي تلقى 15. دونك لونسومبل F هي هادي. إلا ما جاوبتيش على السؤال اللي قبل ما تجاوبش على السؤال هذا. Maintenant, de l'exercice 2. Alors, l'exercice 2, on considère la proposition suivante. Donc, l'exercice 2, on considère la proposition qui est le suivant. P est donc, on a P. La proposition P est quel que soit A appartenant à l'intervalle 1 plus infini, il existe au moins B appartenant à l'intervalle 1 sur 2, 2. Tel que A plus B plus 1 égale 2AB. Il a donné la négation de P. Alors, l'espèce sur A, quand on donne la négation, c'est là. P bar. La négation de P, il y a des quel que soit il existe en moins A appartenant à 1 plus infini. Il existe au moins quel que soit B appartenant à 1 sur 2, 2. A plus B plus 1 égale 2AB. هنا غادي نقول لكم واحد المسألة بارون ديفيرون. نقول لكم واحد المسألة إلا قال لك ديتيرميني دابا إلا قال لك هنا ديتيرميني لا فالور دو فيريتي دو بي en justifiant la réponse. دونك هنا فاش كيقول لك ديتيرميني دوني لا نيغاسيون دو بي من الأحسن حاول تخدم بي بار. دونك إلا قدرتي تبين بي بار فوس غادي تستنتج مباشرة بأن بي فغي أو العكس. دونك هنا شنو غادي نديرو؟ مثلا إلا لقيتي واحد لا فالور دو أ تلك كيما خديتي بي غتكون دائما ديفيرون راه مزيان. دونك شنو لا فالور دو أ؟ نحاولو هاد أ مثلا اللي غناخد دابا بحال غنبينو زعما هادي راها فغي، بحال غنبينو زعما هادي باردون هادي راها فوس اولا هادي راها فغي نستنتجو الاولى راها فوس. دونك الا لقيتي واحد ا تيك كيما خديتي بي هادشي دائما كيبقى ديفيرون. دائما الصراحه كنا كنحاولوا ناخدو ا هو اللي كي انولي بي. دونك دابا باش ما يبقاش بي، ولكن دابا انا ما عندك كيفاش دير تاخذ ا اللي ما كي انولي بي. باش انولي بي خص يكون ا هو 0، ولكن باش انولي بي خص يكون ا هو موان 1. دونك حتى الا خديتي مثلا هنا بي هو الا خديتي ا هو موان باش يبقى نفس لا فالور د هنا، خص يبقى نفس لا فالور اللي كاينه هنا هي اللي كاينه هنا. دونك خصها تكون بي هنا و بي هنا. اذا ا خصها تكون هي ان دومي باغون ا خصها تكون هي ان دومي.
وهنا بي خصها تكون هي، وهنا خصها تكون هي. دونك إلا عاودتيها بان دومي ما غتجيش. إذا هاد الفكرة هادي ما غتجيش. نخدمو بالفكرة بصفة عامة كيفاش كنديرو نبينو لا بروبوزيسيون بي. ممكن نخدم بلا بروبوزيسيون اللي كتكون فيها كيلكو سوا هي اللي سهلة. دونك نبين لا فالور دو فيغيتي، نستعمل كيلكو سوا. يعني شنو غادي ندير الا بغيت لا فالور دو فيغيتي ما عارفش انا هاد لا بروبوزيسيون واش فري ولا فوس، كنمشي بحال باغي نبينها فري حتى الاخر نشوف واش غنلقى شي تناقض ولا لا. خصني فقط نحترم لي كونديسيون كيف ما هما. الوغ غادي نمشي بحال باغي نبين بان لا بروبوزيسيون بي راها فري. دونك غادي شنو غادي ندير؟ غادي ندير سوا دونك سوا ا appartenant l'intervalle 1 plus infini. نقلبوا على بي. دونك هنا كيقول لك كالكو سوا appartenant 1 plus infini il existe b appartient هاد الانترفال تيل كو هادشي. دونك ناخدو واحد ا ونقلبوا على بي سوا appartenant l'intervalle 1 plus infini. on cherche نقلبوا on cherche b appartient à l'intervalle 1 demi 2. on cherche b appartient à l'intervalle 1 demi 2 tel que a plus b plus 1 égale 2a. ab دابا هنا بالنسبه لينا ا بحال شي بارامتر و بي هو المجهول. اون شيرش بي. دونك بي هو المجهول. كيفاش غادي نديرو نتعاملوا مع هذا السؤال بحال هذا؟ دونك ا بالنسبه لينا قلنا راه واحد العدد اللي هو بارامتر، وهنا نقلبوا على بي بحال غنحلوا ليكواسيون عادي. اون ا بلس بي بلس 1 خصنا نخدموا ب لي زيكيفالونس باش نقلبوا على ا بلس بي بلس 1 بحال كتحل المعادله. دونك لي زيكواسيون كيتخدموا بلي زيكيفالونس. ايكيفالونت نقلبوا على بي بحال بي هو المجهول. اذا غادي نرجعوا داكشي اللي فيه بي نجي من طرف واللي ما فيهش بي لطرف. دو ا بي ايكال اللي ما فيهش بي هو رجع. دونك نرجعوا هادشي ان جهه الاخرى موان ا موان 1. رجعنا اللي فيه بي لطرف واللي ما فيهش بي لطرف. علاش؟ بحال كنحلوا ليكواسيون المجهول ديالها هو بي. لانكوني عندنا هنا هو بي، حيت كتبت هنا سوا ا بحال شي بارامتر بحال شي عدد ثابت كونستون، وكنقلبوا على بي يعني بي هو المجهول اللي كيفيريفي هادشي. يعني نخدمها بحال الشكل ديال ايكواسيون غير خصني نرد البال. هاد ليكيفالونس الاولى فغي حيت ما درت والو. ليكيفالونس الثاني الا عملت بي هنا يبقى لك 1 موان 2 ا. دونك 1 موان 2 ا اذا تساوي موان ا موان 1. يعني بي في الاخر شنو غادي يكون؟ غادي يكون بي هو موان ا موان 1 وغادي نقسم على 1 موان 2 ا. غير هو خصني نجوستيفي هاد القسمه. علاش؟ كيفاش خصني نجوستيفي هاد القسمه؟ علاش؟ حيت اي ايطاب هنا دابا من هنا لهنا ماشي مشكل اللي كيفالونس غير عملت، ولكن من هنا لهنا قسمت. والا كان العدد زيرو ميمكنش تقسم. ا واش كيساوي واحد على باش يعطيك هذا الزيرو شكون هو ا؟ خصو يكون واحد على جوج. ا واش تيساوي واحد على جوج؟ لا، حيت اكبر من واحد ميمكنش يساوي واحد على جوج. يعني هاد المقام يكون كيخالف زيرو. هاد العدد هذا يكون كيخالف زيرو. ولكن هنا ندير جوستيفيكاسيون كار هنا خصني نفكر فيها بحال هكا. خصني نقول دابا هذا واش كيساوي زيرو. الا كان هذا كيساوي زيرو يعني ا تيساوي 1 دومي. دونك الا كان ا هو 1 دومي حنا ا عندنا في الانترفال 1 بلس انفيني. دونك ميمكنش يكون كيساوي 1 دومي، وبالتالي هادشي ميمكنش يساوي زيرو. كار ا ابارتيان لانترفال 1 بلس انفيني امبليك. هاد لامبليكاسيون خصها تكون هنا ما كفاتنيش ليسباس. ماشي مشكل، ما غينقصلكش حتى انت عليها في الامتحان. دونك الا درتي ناطرو هادي ونبينوها ديفيرون دو زيرو. ضربتي في 2 زا موان 2 زا رجع صغر من موان 2. الا زدتي واحد جا صغر من موان زا. دونك امبليك ديفيرون دو زيرو. الا كان صغر من موان زا غتكون ديفيرون دو زيرو. هادشي كامل كنديرو باش نبينو المقام ديفيرون دو زيرو باش كاين عندك الحق تقسم. اذا بي لقينا هو هذا، ولكن المشكل هو خصنا بي يكون في هذا الانترفال. اذا انت هنا عاوتاني كذلك وصلنا هنا هذه هي ليكسبرسيون ديال بي، ولكن ما عارفينهاش واش كاينه في هذا الانترفال ولا ما كايناش. في هذه الحاله شنو غادي دير عاوتاني؟ في هذه الحاله شنو غادي دير؟ اذا نفس الفكره غادي تحاول عاوتاني تبين. غنكتب بحال هكا مونطرون كو بي اللي هو هذا بي ابارتيان لانترفال 1 بلس انفيني. دونك مونطرون كو هادشي هذا كتبنا هادشي هذا
moins A moins 1 على 1 moins 2A appartiennent 1 sur 2 2 pardon 1 sur 2 2. إذا خصنا نبينو هاد بي حيت هنايا كتبنا اون شيرش بي دون هاد الانترفال. إذا خصنا نقلبو على بي اللي كاين في هاد الانترفال اللي كيفيريفي هادشي هذا. لقينا بي اها هاد لي زيتاب كلهم مزيانين مكنونا باش نلقاو بي. كاين شي حاجه في السكوند دوغري كنا نديرو الدلتا ونشوفو واش دلتا توجور غتكون بوزيتيف. الوغ دابا هنا لقينا بي ولكن هاد بي خصها تكون في هاد الانترفال 1 sur 2 2. دونك هاد العدد كيفاش نديرو نبينو ما بين 1 sur 2 2. خصني ندير اما لونكادرومون ما خدامش. علاش لونكادرومون ما خدامش؟ غالبا ما خدامش لان فاش كيكون ا في المقام وفي البسط ما كيكونش لونكادرومون، كيكون دائما لونكادرومون فيه مشكل. اذا ما يمكنش صعيب نخدمو بلونكادرومون. وبالتالي باش غادي نخدمو الا بغينا نخدمو بلونكادرومون خصنا نديرو واحد لا فورم كانونيك، يعني نحيدو ا من البسط. بغينا نديرو الطريقه هذه مزيان، بغينا نديرو لا ديفيرونس حتى هي مزيان. نديرو حنا مثلا لا ديفيرونس. الا بغيتي تبين هادشي ما بين 1 sur 2 2 دير لا ديفيرونس. On a moins A moins 1 على 1 moins 2A moins 1 sur 2 égale واحد المقامات 2 facteur 1 moins 2A. On a moins A moins 1 غادي نضربها في 2 دونك 2 2 غادي نضرب هذا في 2 وهذا في هذا moins 1 moins 2A. إذا شنو غيعطيني؟ عطيني moins 2A moins 2 moins 1 plus 2A مقسومة على 2 فاكتور 1 moins 2A. هذه غادي تكون هي 2A غتمشي مع 2A غتبقى moins 3 sur 2 فاكتور 1 moins 2A. وهادشي ستريكتومون بوزيتيف. علاش؟ كار هذا نيجاتيف، كار 1 moins 2A نيجاتيف. درنا هذا هنا درنا نيجاتيف ستريكت دونك نيجاتيف ستريكت هذه بوزيتيف. دونك احنا بينا الطرف الاول دونك موان ا موان 1 على 1 موان 2 ا كبر ستريكتومون من 1 دومي. انا بين الطرف الاول انا بينت الطرف الاول، نبين الطرف الثاني عاوتاني بنفس الطريقه بلا ديفيرونس. دونك الا بغيت نبين الطرف الثاني شنو غادي ندير؟ غادي نكتب اي اون عاوتاني لا ديفيرونس ولكن ناقص جوج اولا جوج ناقص اللي بغيت موان 1 موان ا موان 1 على 1 موان 2 ا موان 2 ايغال. دونك نوحد المقامات هادو ندير لا ديفيرونس هنا باش نبين هادشي صغر من 2 حيت خصني نبينو كبر من 1 sur 2 بينتها وخاصني نبينها عاوتاني صغر من 2. دونك الا بغيت نبينها صغر من 2 درت لا ديفيرونس موان 2. الا وحدتي المقام هنا غادي يعطيك 1 موان 2 ا وهنا موان ا موان 1 موان 2 فاكتور 1 موان 2 ا. شنو غادي يعطينا في الاخر؟ موان ا موان 1 موان 2 بلس 4 ا على 1 موان 2 ا. اذا شنو غيعطينا 3 ا موان 3 على 1 موان 2 ا. شنو غادي يعطينا 3 فاكتور ا موان 1 على 1 موان 2 ا. هنا سوبيريور ايكال 0 كار علاش؟ كار ا موان 1 بوزيتيف حيت اكبر من 1 و 1 moins 2a strictement négatif. Donc عاوتاني هذا صغر من 2 moins a moins 1 على 1 moins 2a inférieur ou égal à 2. De 1 et 2 قلنا نقدروا نديرو فورم كانونيك الا عرفتو ليها درنا حنا غير لا ديفيرونس. De 1 et 2 on a moins a moins 1 على 1 moins 2a compris entre 2 et 1 demi. D'où le résultat شنو بينتي؟ d'où شنو راك بينتي دابا راك بينتي بان كلكو سوا كيف ما خديتي ا ديك الانترفال كاين بي اللي كيفيريفي داكشي. دابا لقينا لا ريبونس شنو غادي نقولوا دو quel que soit a appartenant à 1 plus infini لقينا b il existe au moins b اللي هو شكون هو b اللي لقينا هنا هو moins a moins 1 على 1 moins 2a اللي كينتمي من طبيعة الحال لانترفال 1 sur 2 tel que اللي كيفيريفي داكشي اللي كيفيريفي هادشي هذا a plus b plus 1
égale 2AB. Donc P est vrai. Donc la proposition P est vraie. هنا بالنسبه بقى المشكل واحد هذا لونكادرومون. دونك الا بغينا نبينوا بان هذا العدد هذا مونطرون كو هذا كينتمي لهذا الانترفال، الا بغينا نبينوا هذا الانترفال ممكن نديرو فورم قانونيك، نحيدو ا من الباص نفككو ديك التفكيك اللي كنديرو في الباص. ممكن نخدمو بالمونوطوني ديال فونكسيون، ولكن الاغلبيه ما شافش لي فونكسيون اللي فات. دونك المونوطوني خصنا نخدمو بالمونوطوني هاد لا فونكسيون هادي سور الانترفال 1 بلس انفيني، وكاين واحد شويه ديال الاشكال في لا مونوطوني في هاد الحاله هادي. اذا هنا انا درت لا ديفيرونس، كان ممكن نديرو فورم قانونيك عاد ديرو لونكادرومون بشكل عادي. الا حاولتوا ديروا لونكادرومون هنا كنظن ما غيعطيش. لونكادرومون دائما فاش كيكون ا في المقام وفي البسط لونكادرومون كيكون ما كيخرجناش. دونك حنا جاوبنا السؤال بي. مانتنون لا دوزيام كيسيون. لا دوزيام كيسيون مونطري كو pour toute proposition P et Q هادي ايكيفالونت هادي. دونك هنا ممكن نديرو طابلو دو فيريتي، ولكن غيجي طويل شي شويه. طابلو دو فيريتي غيجي طويل شي شويه. ممكن نخدمو غير عادي، نطلقو من وحده نوصلو من وحده. اون دونك ممكن نطلقو مثلا من هذه الثانيه ونوصلو لهذه الاولى او العكس، ونبقاو غاديين بلي زيكيفالونس. اون موان هذه امبليك ار اي كيو امبليك ار. هنا لي لوا ديال ديستريبيسيون عندنا دونك ايكيفالونت، هادشي كامل ايكيفالونت. ممكن نعملو الا كانت هذه كتعطيك كيو كتعطيك ار وهذه كتعطيك ار باردون. هنا لا لوا ديال دي جونكسيون دي كا، الا كانت هذه كتعطيك ار وهذه كتعطيك ار، الوغ وحده فيهم بي او كيو كتعطينا ار. La loi ديال ديجونكسيون d'après la loi de la déjonction هذه غادي نكونو درناها في القسم حيت هي اللي كنخدمو بها ديجونكسيون دي كا. لوا دو لا ديجونكسيون الا كانت وحده هذه كتعطيك ار اي هذه كتعطيك ار. دونك شوفوا معايا لا لوا. الا كانت اكس امبليك زد y implique z. alors الا كانت عندنا بروبوزيسيون هادي وهادي دونك وحده فيهم ايكيفالونت، وحده فيهم كتعطينا z. ايكيفالونس عندنا هنايا x و y امبليك z، وحده فيهم تعطينا z حيت x كتعطينا z و y كتعطينا z، يعني عار وحده فيهم او موان وحده فيهم كتعطينا z، يعني x و y كتعطينا z. عندنا ليكيفالونس هنا. الوغ هادي لا لوا دو جونكسيون ايكيفالونت. غنبدا غادي بلي زيكيفالونس. دونك هادي ايكيفالونت هادي وهادي كنعرفوها. دونك هي لامبليكاسيون هذا ممكن نقلبوها نديرو كيو هي باردون بي امبليك كيو، هي بي امبليك كيو وهادي امبليك ار. يعني لاحظتو هادي اصلا هي لامبليكاسيون حتى هي انا دابخي الكول كار non P au Q. هاد لا بروبوزيسيون كلشي غادي يكون دارها ايكيفالونت P امبليك Q. دونك هادي ممكن نعوضوها بهادي فاش يكون ايكيفالونس، ممكن يعني هادي نعوضوها بهادي دو لو ريزولتا. انطلقنا من هنا وصلنا هنا وصلنا هنا دو لو ريزولتا، حنا لقينا الجواب. الطريقه الثانيه دونك هذه الميثود الاولى. الميثود الثانيه ممكن نديرو الا ما كانش دار معنا لا لي جونكسيون كلشي شافها. دونك هذه حتى هي كلشي شافها. دونك هذه الاغلبيه الطريقه هذه كتبقى صحيحه. هنا ممكن نخدمو بطريقه واحده اخرى، نطلقو من الاولى نوصلو للثانيه، ولكن حتى هي بلي زيكيفالونس. هذه الميثود الثانيه ممكن نديرها حتى هنا. الميثود الثانيه دوزيام ميثود. الوغ لا دوزيام ميثود ممكن ندير بحال هكا، ننطلق من هنا ونوصل هنا. اون بي امبليك كيو امبليك ار ايكيفالونت. هاد بي امبليك كيو هادي كلهم غنرجعهم. هاد بي امبليك كيو غنرجع بحال هكا. دونك ممكن نطلق من هنا ونوصل لهنا. شنو غادي ندير؟ غادي نرجع هادي او دونك هي بي بار او كيو، وهادي كلشي بار و ار. يعني هاد لامبليكاسيون كندير الاولى بار اي او الثانيه، عاوتاني هادي كندير داكشي كلشي بار و ار. وهادي ايكيفالونت. هادي فاش غنشرحها غتعطيك بي بار هي بي و البار ديالها هي اي كيو بار و ار. وهادي الا نشرتيها ديستريبيسيون ديال اي على او
نعطيك بي نعطيك بي او كيو او ار باردون اي كيو بار او ار. دونك وهذه ايكيفالونت، ولا هذه نخليها كاع دو بار باش تجي باينه، نخليوها دو بار كاع. دونك هذه بار بار جمعت، هذه بار بار. الوغ هذه عاوتاني نبدلو لامبليكاسيون ايكيفالونت بي بار بار راه هي بي بار امبليك ار، كتحيد واحد بار وكترجع امبليك، وهنا كتحيد واحد بار اولا كتزيد واحد بار. اي وهذه هي كيو بار او ار هي كيو امبليك ار، وبالتالي غتكون لقيتي لو ريزولتا دو لو ريزولتا. وكاينه الطريقه الثالثه هو لو طابلو دو فيريتي. اذا ميرسي دو فوتر اتونسيون. غادي حتى هنا غادي نكونوا جاوبنا على لي دو زيكزيرسيس الاولين، غادي نشوفوا في لابارتي ان شاء الله اللي من بعد التمارين اللي من بعد. ميرسي.